الحاجة اللي جوايا دي إيمانًا بإن ربنا بيستجيب هو قال لنا كده، هو في مين تاني ممكن نصدقه غير ربنا؟ قبل تشخيصي بالMS آآ كنت لسه متخرّجة وابتديت أول شغلانة ليّا، اللي هي ما لهاش أي علاقة بدراستي، لإن أنا خريجة أصلًا آلة فرنسي، واشتغلت في حاجة في البورصة، في سمسرة في أوراق مالية، فاللي هو ما لوش علاقة. بس في الأول كنت مستغربة واللي هو حاسة إن أنا مش فاهمة حاجة ومش في مكاني بس بعد كده انبسطت أوي، حبيت كمان. عارفة لمّا الناس اللي معاكِ في الشغل تبقى يعني ظريفة وبتعلمِك فاتعلمت كتير يعني. اهم. وبس وخلاص الحياة بقى هتستمر إن شاء الله وتمام، ما فيش حاجة، هاكمّل بقى في الشغل ده أو حتى هاروح أي شغل تاني، هابقى متحمسة بقى لسه بقى فاهمة، باجرّب بقى الدنيا عاملة إزاي والحياة. بس عايزة أقول لِك حاجة، أنا برضه قبل ما أتشخّص يعني كنت برضه في حياتي في شغلي، وأنا دايمًا يعني الحمد لله يعني عارفة إن ربنا اللي مسخّر لي الدنيا وفاهمة، هو يعني ربنا مرتّب حياتي والدنيا يعني زي ما ربنا عايز. فعشان كده وبالذات إن أنا كمان ما فهمتش أو ما اتشخصت هو إيه الMS ده أصلًا، فأنا ما اتخضيتش. اهم. يعني ما والحمد لله كمان كان معايا بابايا الله يرحمه، فهو كلنا ما كناش فاهمين إيه الMS، إيه المرض الغريب ده، لسه أول مرة أسمع عنه يعني. فبس هو كان عادي وبيقول لي عادي، حاجة من عند ربنا، إيه المشكلة يعني، الحمد لله ونحمد ربنا. فهو كان بجد هو ده كان كان support الداعم ليكِ. جدًا. إمم. فأنا ما اتخضيتش خالص، لعلمِك أنا ما اتخضيتش لغاية دلوقتي، أنا مش مخضوضة يعني الحمد لله. يعني بقى لي أكتر من 25 سنة اهم. عندي MS. مش عايزة بقى اللي هو أقول لِك إن أنا بقيت أحبه، اللي هو الناس بقى إيه الأفورة دي، لأ هي مش أفورة، يعني في حاجات كتير أوي أنا شايفاها ميزة إن ربنا ادّاني المرض ده، أنا مش هاقول ابتلاني، هاقول ربنا ادّاني المرض ده. سالي منورانا في مساحة آمنة، الله يخليكِ يا نوران، ده نورِك والله. وأتمنى إن شاء الله إنه تبقى فعلًا الحلقة دي تبقى مساحتِك الآمنة وتحكي كل اللي نفسِك فيه، ومن غير أي حدود، من غير أي قلق، ما حدش هيوقفِك، ما حدش هيضايقِك خالص. أنا مش قلقانة خالص. هو أنا مرتاحة جدًا ومرتاحة معاكِ جدًا، أنتِ مريحة أوي، وغير كده أنا ما باخ يعني أنا ما باقولش حاجة يعني باحب أقول اللي جوايا بقى. أنا أصلًا لو في حاجة جوايا وما قُلتهاش أحس إن أنا ما عارفة مش طايقة نفسي، لأ هاقول. فأنا ما تقلقيش هنقول خالص، كل هاقول حاجة كل النهارده حاجة. إن شاء الله. طيب سالي في البداية كده خلّينا نتكلم عن إن هو أنتِ لمّا كان عندِك 21 سنة تم تشخيصِك بمرض الMS. حابة إن أنتِ تكلمينا أكتر وتعرّفي الناس إيه هو الMS وأعراضه، وعِشتِ معاه إزاي في أول فترة؟ أوكي، أنا هاقول لِك. أنا تاني هاقول كنت لسه 98، يعني كنت صغيرة أوي ساعتها، يعني كان عندي 21 سنة. كان عندي أعراض كده أنا بالنسبة لي غريبة، اللي هو حاسة إن أنا منمّلة نُص وشي اليمين. باحس إن أنا منمّل وأنا ماشية مش عارفة أمشي straight زي ما كنت بامشي، لأ دايمًا باحتف، ما فيش توازن. على طول تعبانة كده وحاسة إن أنا عايزة أريّح لأ سيبوني أنام بقى مش هاخرج، عارفة أصحابي في الوقت ده. ف مش أنا، في حاجة غلط. فقعدت شوية، أنا ما باحبش أوي الدكاترة وأروح لدكاترة، معلش يا دكاترة يعني ما تزعلوش، بس أنا ما باحبش اللي هو جو إن أنتِ تدخّلي نفسِك في مود التعب. فعادي شوية وأنا هابقى كويسة، شوية ما بابقاش كويسة. رُحت لكذا دكتور في الأول، ما أناش عارفة عندي إيه. فتشخيصات بقى مختلفة، عندِك التهاب في الأعصاب، عندِك مش عارفة إيه، عارفة حاجات مش باخد الأدوية ولسه أنا زي ما أنا. ما قعدتش كتير الحمد لله، الحمد لله. واحدة صاحبتي باحبها
هقول اسمها برضه عشان هي بجد كانت برضه الناس السبورتيف قوي معايا. قالت لي على الدكتور مخ واعصاب كويس جدا، كانت مامتها بتروح له. قالت لي تعالي وهو ان شاء الله هيعرف انت عندك ايه، وما احنا لازم نعرف، ما احنا لازم نخلص من الحوار ده. بس رحت للدكتور ظريف جدا، حبيته قوي، دكتور محمد رمضان. كان في اسكندريه، انا كنت في اسكندريه، انا اسكندرانيه يعني، نوبيه طبعا. سيلي انتي نوبيه، اسكندرانيه، أنا قاهريه، فرنسويه. بصي هقول لك على القصص عندي هتلاقيها داخله ببعض كده. فهو انا نوبيه طبعا طبعا، الشرف يعني. وعايشه في اسكندريه طول عمري مع اهلي. و فرنساوية دي عشان خدت الجنسية دي، عشان اتولدت هناك، عشان بابايا كان بيشتغل هناك في حوار تاني. بس رحت بقى للدكتور، خلينا عند الدكتور ما تسيبش مني. رحت للدكتور فقعد كشف عليا كشف اللي هو بتاع الأعصاب، هو دكتور مخ وأعصاب. فقال لي سالي اعملي رنين مغناطيسي على المخ، وعشان انا شاكك في حاجه واعمل ايه ده وهنعرف. فانا اللي هو رنين مش فاهمه اصلا، مش فاهماك يا دكتور في ايه الرنين ده. قال لي روحي المكان ده، ما اداني اسم المكان وقال لي روحي اكتبها لي كل حاجه هناك. اوكي يا دكتور حاضر. فرحت المكان يعني جايه من رنين، دخلوني في حاجه انبوبيه دخلت فيها اللي هو ايه هموت ولا ايه، قافلين عليا ما تتحركيش ما تكلميش فايه. فتمام اوكي. وقعدت اسمع اصوات عاليه جدا بقى ومزعجه بصراحه، بس قلت هيخلص يعني، ما كله بيخلص هالساعه. قعدت بتاع تلت ساعه نص ساعه كده يعني، وانا طلعوني وبس. رحت للدكتور بقى بالاشعه دي، بص فيها وقال لي سالي انت عندك امس. مش فاهمه مالي يا دكتور، ايه الامس ده؟ مش فاهمه ايه ده، ايه يعني؟ قال لي اقعدي اقعدي. كان معايا بابايا ساعتها، قال لي انا فاهمك ورقه وقلم بقى، وقعد بقى يرسم ويفهمني هو ايه. لو انت عايزه تفهمي بقى ايه الامس، احنا عايزين نفهم الناس فعلا ايه هو الام اس، لانه يبدو ان هو مرض نادر مش بيجي هو كتير مرض لكل مناعي. الناس. مرض مناعي طبعا في الاعصاب. عارفه الكلام ده انا اول مره اسمعه، يعني ايه مناعي؟ يعني المناعه اللي اتشرح لي يعني بيحصل ان المناعه بتهاجم بعض، وبيحصل تآكل على حاجه اسمها الميلانين، اللي هي الطبقه اللي على غشاء بيحمي الاعصاب. فالطبقه دي بتتاكل، يعني زي ما يكون عندك سلك، حتى زي ما كان عندك سلك، عارفه الطبقه اللي على السلك دي اللي هي بتبقى الجلد دي دي عندنا لا مساويه، اصحابي حبايبي متاكله تاكل. فالتاكل ده بيؤدي الى ان في ضعف في الاشارات انها توصل للاعصاب، فانت بقى بيجيلك الاعراض المختلفه جدا، اللي هي مختلفه عشان هو اصلا اسمه متعدد، تصلب متعدد. كانت ايه ابرز الاعراض اللي بتجيلك من الام اس؟ كان ايه ابرز الاعراض او ايه اكتر اعراض كانت بتجيلك؟ انا كسالي اول ما جات لي جت كده تنميل في وشي، نص اليمين برجلي بكل تنميل يعني في الاطراف وفي وشي، وشويه كمان في تلعثم في الكلام، تلاقي كلام مش طالع زي ما انا عايزه يعني، فاهمه يعني انا عايزه اقول جمله بتلعثم، عارفه التلعثم اللي هو لخبطه في الكلام. ارهاق، ده كانت الأعراض اللي كانت بتجيلي في الأول يعني. وبس فعرفت بقى إن عندي MS اللي هو مالتيبل سكليروسيس، متعدد، تصلب متعدد علشان هما كتير قوي الأعراض. يعني أنا ممكن أكون عندي MS وأنا عند الدكتور، واحدة جنبي عندها MS بتشتكي من حاجات تانية، من أعراض مختلفة تماما عن الأعراض بتاعتك. عينيها مثلا هو في ممكن يجي على العصب البصري، فعمل مشاكل في الرؤية. فمثلا
في الرقبة ممكن، يعني حاجات مختلفة، فاحنا مش لازم زي بعض، بس طيب الديفينيشن في الآخر انت عندك MS. طيب لما قعدتي مع دكتور محمد رمضان وكان باباكي معاكي وقال لك انت عندك MS وانت عندك 21 سنة، يعني لسه تقريبا كنت متخرجة ظهرت من الكلية. شبابي. يعني كنت لسه في الكلية تقريبا. كنت لسه متخرجة. لسه متخرجة، المفروض عندك أحلام بقى وطموحات وحاجات كتيرة عايزة تعمليها. ففي الفترة دي أكيد في لحظة كده عدت عليكي اللي هو لحظة يأس، إحباط، اتخضيتي، خايف، مش فاهمة حاجة، متلخبطة. هو مش فاهم حاجة. مش فاهمة حاجة بالظبط. الدكتور بقى لما قالك كده اتعاملتي ازاي؟ وكمان حابة أعرف رد فعل باباكي كمان تجاه الMS كان عامل ازاي؟ بصي بابايا الله يرحمه هيتكلم عليه أول حاجة، لأن هو أكتر حاجة مؤثرة في حياتي هو بابايا. يعني بابايا الله يرحمه أول ما سمعنا الكلام ده قال لي الحمد لله. أول حاجة الحمد لله. يعني أنا أصلا مش اللي هو مش لا خالص، مش يا لهوي أنا عندي MS، لا خالص، أنا مش فاهمة، ما جاتليش حتى يا لهوي دي. يعني خلاص دايما كان مثلا قال لي عندك برد، أنا مش فاهمة حاجة. قال بابايا حسسني انه ده حاجه ايا كانت هي اسمها ايه، حاجه عند ربنا جات لنا، ما بنقولش لا، ما نعترضش ما بنخافش وما بنيأس كده يعني، فالحمد لله. فهو رد فعله هو اللي خلاني انا طول عمري لغايه دلوقتي وانا الحمد لله عمري في حياتي ما قلت غير الحمد لله. عارفه حتى الناس اللي بجد يعني طبعا كل الشكر وكل حاجة، يعني الامتنان ليهم، الناس اللي بتدعي لي دايما والناس اللي بتساعدني والناس اللي دايما يعني ايه سالي وانت عامله ايه وربنا يشفيكي الحمد لله انا كويسه، انا زي الفل يا جماعه طبعا انا الحمد لله. طبعا في اوقات اللي تحسي ان انت اللي هو يعني في حاجات ما كنت بعملها زمان ما اكيد مش بعملها دلوقتي. زي مثلا نبقى مثلا يعني خارجه حتى مع ولادي مثلا، فلازم هنمشي مثلا، عارفه انا لسه جايه من فرنسا، فالمشي كمان كتير هناك، المشي كتير جدا. فاللي هو ايه اقول لهم قبل ما اتحرك يا جماعه هنمشي قد ايه؟ يقول لي مثلا يعني بتاع نص ساعه الا ربع. لا طب بص انا هقعد انا بقى وناخد تاكسي، لان انا مش يعني انا اخري ربع ساعه مش هتخلص بهنك بقى. بس الحركة عامة ليكي هل هي بتساعد على تخطي شوية طبعا من الMS؟ هو لازم تمارسي حياتك. انا بقول كده بعد انا كمان ست كبيرة يعني تقوليش كده عندي 50 سنة. لا انا منبهرة والله لكن يعني لا طبعا لازم كملوا، الناس اللي عندها MS كملوا واشتغلوا وما تقعدوش، لان القعده هتعجزكم. مش بتكلم عن العجز، كمان العجز مرض يعني هتعجزكم مرضيا. طيب فلا لا لا خلينا واحده واحده بقى. لما كان عندك 21 باباكي اتعامل بذكاء جدا وبمنطق وطمنك اول حاجه وقال لك عادي ده كانه دور برد وهنتعامل معاه ان هو مفيش اي حاجه ونتخطاه. انت بقى بداتي تتعاملي ازاي مع الMS؟ بصي انا في الاول كان الMS بالنسبه لي هو اتاكس بتجيلي، انا كويسه كده خلاص خدت انا بقيت كويسه، خدت الدواء تمام عاديه جدا زي ما كنت زمان مفيش اي حاجه. جالي الاتاك بقى تحسي بيعطلك شويه، اللي هو يعني عرض بيستمر لاكتر من يوم، يفضل نفس العرض. فانت خلاص كده عارفه انك في اتاك. بروح 5 أيام كل يوم اروح مستشفى اخد محلول وارجع البيت عادي جدا. 5 أيام كورتيزون، بعد شويه بقى زي الفل. ارجع تاني ده يجيلي بقى كل مثلا 2 الاتاك دي بتجيلي في الاول يعني مش بتجيلي كل فترات قريبه، بتجيلك على فترات متباعده. انا ما بقول لك هو المشكله ان مفيش حد زي حد، يعني ناس مختلفه تماما. هو MS ده يعني من عشان كده بقول لك اسمه متعدد في الاعراض ومتعدد في كل واحد بيريكفر ازاي من اتاك او من اي حاجه. انا كنت 5 أيام اروح كل يوم اخد محلول في مستشفى كورتيزون زي الفل، خلاص تمام. ارجع تاني اعيش حياتي واشغالي
كل حاجة، خروج، سفر، نوادي، عادي يعني ما كنتش قاعدة. يعني ما كنتيش حاطة الMS ده في دماغِك وإنه خلاص بقى أنا عندي مرض مناعي خالص. هافضل متعايشة معاه، فهاحرم نفسي من حاجات معيّنة، هاعيش depression، هاعيش إحباط، أنتِ ما اتعاملتيش مع الMS من أول يوم بالطريقة دي. هاقول لِك ليه كمان، لإنه في الأول كان هو بالنسبة لي هو حاجة تيجي كل كام سنة يعني دلوقتي الموضوع مختلف، بس أنتِ بتسأليني عن في الأول صح؟ أنا عايزة أمشي معاكِ مع رحلة إحنا فعلًا في الMS الأول. لحد ما إحنا قاعدين مع بعض كده دلوقتي، من وقت ما جالِك لحد دلوقتي. دلوقتي طبعًا بعد 5 عارفة 10 years later عارفة أنا بعد 25 سنة أقدر أقول لِك لأ طبعًا هو دلوقتي مأثّر عليَّ، ابتديت أحس بتأثيره عارفة لمّا رُحت فرنسا كمان ورجعت. لفيت كتير أوي هناك لفيت أول ما رُحت لوحدي، كنت باخلّص ورق، باقدّم في مدارس، هناك كمان الروتين صعب جدًا، ورق عشان يخلص تقعدي تلفي في على رجلِك فرنسا؟ بقى. أنتِ رُحتِ اتعالجتِ هناك برضه؟ لمّا رُحت بقى أول ما رُحت عشان أبدأ أتعالج خدت سَنة. ليه بقى؟ أنتِ أصلًا تاخدي ميعاد عند الدكتور مثلًا، أنا ما أعرفش حد طبعًا، رُحت لوحدي. دخلت المستشفى قُلت لهم عندي MS يا جماعة وعايزة دكتور يعني، اتفضلي ميعادِك كمان 3 شهور. طب طب أنا اتأكدوا إن عندي MS؟ أقول لها استنى لمّا تيجي كمان 3 شهور هنبقى نشوفِك إن شاء الله. فاللي هو طيب بقى أروح بقى أشوف أي حاجة أعملها لحد ما ال3 شهور يعدّوا. فلأ هو الروتين هناك صعب. هاكلمِك عن مميزات بقى العلاج في فرنسا بصراحة يعني. قعدت وقت طويل في الآخر في دكتور ربنا يبارك له يعني هو كان هو اللي يعني واخد حالتي، كشفوا عليَّ بقى كشف كل حاجة، كل حاجة من أول شعري لحد رجليّا، يعني كل حاجة عشان أنا عندي أي حاجة، فده ميزة بالنسبة لي يعني أنا الحمد لله تمام ما عنديش حاجة، كشفوا عليَّ هو MS. هنعمل إيه يا دكتور؟ هادّيكِ علاج أنا أصلًا أول مرّة في حياتي آخُد علاج مستمر، كنت كل شهر برضه باروح آخُد حقن حقن. الكورتيزون؟ لأ مش كورتيزون، علاج بقى حاجة لمس. بس إيه بقى، هناك بقى لازم أنتِ خلاص عندِك مرض مناعي، اتأكدوا عن الأشعة عرفوا إن أنا عندي MS فمرض مناعي اللي هو longue durée يعني رحلة طويلة. مُزمن. فأنتِ بقى كل حاجة ببلاش خلاص، لأ اللي عنده مرض مزمن العلاج كل حاجة ببلاش، ليكِ سواق ياخدِك من بيتِك يوديكِ المستشفى، ليكِ سواق يوديكِ علاج طبيعي. هناك كمان عرفت أهمية العلاج الطبيعي جدًا هناك، لإنه فعلًا العلاج الطبيعي بيفرق. أنا قعدت مثلًا أسبوعين 3 ما أعملش علاج طبيعي بتحسّي إن أنا رنّخت كده يعني تحسّي إن لأ العلاج الطبيعي مهم جدًا، لإن لازم تحرّكي عضلاتِك عشان كده باقول للناس اللي عندها MS القعدة والنومة دي مش هتفيدك خالص. طيب سالي احكي لي عن دعم الناس اللي حواليكِ، أصحابِك، قرايبِك، غير والدِك يعني أسرتِك. صحابي بجد ربنا يبارك لهم، وأهلي وصحابي الناس اللي في الشارع، عارفة لو أنا مثلًا ماشية أبقى مثلًا بازُك شوية أو مش بيبان، فتلاقي حد جه اقعدي شوية استريحي، بجد حاجات حصلت لي أنا بجد باتأثّر جدًا، باحس في رحمة. عارفة الرحمة اللي هي يعني هو ما يعرفنيش أو هي ما تعرفنيش وما فيش أي حاجة حاسة إن أنا تعبانة. فبجد الحاجات دي الناس كويسة أوي مش كلها طبعًا بس طيب. الناس كويسة وصحابي بقى لأ فاهمين يعني خليكِ أنتِ قاعدة مثلًا ولو إحنا في لازم نعمل حاجة خليكِ أنتِ قاعدة وإحنا هنروح نشوف جايين لِك، لإن supportive هُم يعني. عارفين إن حركة بتتعبني أنا.
إنه دي حاجة بسيطة من الحاجات اللي كانوا بصراحة مساعديني فيها. كلام مش هيخلص عن طيب الدعم. سالي، من ضمن أعراض الMS يمكن التلعثم فعلا. والبطء في النطق تقريبا، أو اللسان بيبقى تقيل شوية. صح. ودي من الأعراض اللي جاتلك. بس أنا شايفة ما شاء الله دلوقتي إن أنتي لبقة جدا، بتتكلمي بسهولة. إزاي مرنتي نفسك على إن أنتي تبقي النطق أنا عندك لك أسهل؟ هو أصلا التلعثم والحاجات دي برضو تبقى أعراض، هي ممكن تختفي وممكن يعني ممكن تيجي. لو أنا عندي أتاك أحس إن أنا تقل ومش عارفة أوصل كلامي ساعات، أو طب مش هتكلم، عارفة مش قادرة تتكلمي. ده اليأس ده أكيد كنت بوصله ساعات، ودي مش أنا. فأنا لأ، طب إزاي هقدر أطعم الحوار ده؟ لما رحت بقى فرنسا لقيت إن هما فاهمين ده كويس وبيتعاملوا معايا إن أنت عندك MS، أنت ليكي دكتور تخاطب. فكنت بروح فرنسا وكنت باخد يعني سيشنز تخاطب، كانت حلوه جدا. وكانت كمان عارفه لما الدكتوره تبقى جميله فانت بتقضي وقت يعني انت تنبسطي مع الناس دي مثلا. لما جيت هنا عارفه ايه اللي بجد ساعدني جدا جدا جدا، يعني الحمد لله، القرآن. تجويد، احكام التجويد طبعا. القرآن عامة عارفة لما تحفظي وتقري وتحسي ان انت ممكن تقولي اي حاجة في اي وقت، انت لسانك منطلق. فبجد يعني انت عارفة انه احنا كمذيعين او مذيعات من ضمن التدريب الاساسي، وانت محبة للاعلام يعني ومذيعة قد الدنيا وبتعملي فيديوهات لسه هنتكلم عنها ان شاء الله. انا مجنونة حلقة حاجة بقى. لا تقوليش كده يا سيدي، انت جميلة فعلا ولبقة جدا. انه احنا عشان يبقى في طلاقه في الكلام وفي مخارج الالفاظ والحروف تبقى قويه، كانوا بيمرنونا ان احنا ازاي ندرس احكام التجويد ونقرا قرآن بشكل مستمر، وفعلا ده بيفرق. فانا كنت فاكره ان هو بيفرق بس اللي بيطلعوا على التلفزيون الاعلاميين، لكن هو فعلا علاج لكل حاجه موجوده في الدنيا جدا. نفسيا انت نفسيا بجد القرآن فرق معايا جدا. بقيت بحفظ ويعني عندي ورد وعندي فاهمه، فبجد فمنه مرنك وحسن مخارج الحروف، ومن نفسه الناحيه الروحيه كمان فرق معاكي جدا جدا. صحيح. بجد الحمد لله يا رب، بجد الحمد لله. طيب سالي، احنا كده خلصنا المرحله الطبيه، وان احنا عرفنا الناس الMS هو عباره عن ايه وايه الاعراض وكنتي بتتعاملي معاه ازاي. حابه اتكلم بقى عن الحاله النفسيه بتاعتك. انا شايفه قدامي نموذج ايجابي قوي الحمد لله. من اول يوم وانتي بتحكي لي ان انتوا اتعاملتوا بايجابيه مع الMS، بس ممكن تكون في لحظات خوف واحباط ويأس بتعدي على البني ادم، اللي هو غصب عنك، طب ليه انا لسه صغيره قدامي حاجات كتير قوي عايزه اعملها. عدت عليكي اللحظات دي؟ طب انا هقول لك على حاجه تانية بقى. انا كل الحاجات، اي حاجه ممكن تكون عدت عليا نفسيا، مفيش حاجه اصعب عندي من وفاة ابويا. يعني دي بقى كانت اصعب من البس نفسه. يعني ابويا طول عمري كان محسسني ان هو ده حاجه من عند ربنا، فالحمد لله. فانت ما ينفعش اقول طب ليه انا، ما ينفعش الكلمه دي. بس لما هو توفى مش هتكلم عن ابويا، خايف اعيط، بس هو ده. مش لازم تتكلمي، احنا ممكن نسكت خالص. لا بالعكس بقى، براحتك. انا بجد عمري ما قلت اشمعنى انا، ويا ريت يعني عارفه الحاجات دي بحسها اعتراض. ما ينفعش هعترض على ربنا، مش هقدر. فعمري ما هقول لك على حاجه، في فرق بين الرضا انك تبقي راضيه فتقولي الحمد لله هعمل ايه الحمد لله، وانك تبقي تقبلي. انا قلت حتى تقبلي الموضوع، انا خلاص يعني انا كنت راضيه ماشي، لا دلوقتي قبلت فرضيت. يعني في عارفه لما تقبلي تتقبلي خلاص. انا الحمد انا متقبله جدا. انا الناس كل حد عنده ابتلاء في حاجه، فانا دي على الاقل انا عارفه امانج نفسي وحياتي
وكل حاجه في شغلي وانا عندي MS. مهم. في يعني اللي هو عارفه انا احسن من ناس كتير وكده، هي مش كده قوي، بس اللي هو الحمد لله طبعا انا عارفه اتعامل يعني. مهم. مش ضرر حد يعني، عامله واجباتي. حمزه مش انا مش ضركوت طب يعني عادي انتي صاحبتي الMS، يعني حسيتي بالظبط ان هو مش عدو ليكي على قد ما هو خالص، ممكن عمري ما يكون حسيت يعني هو انتي خلاص متعايشة معاه متقبلاه، فاحنا لازم بقى هنمشي رحلة طويلة مع بعض، فيتغلب عليكي تتغلب عليا. بالظبط يعني شويه او ممكن كده. إيه اكيد برضه عشان انا يعني مش ملاك، فاكيد جالي وقت برضه بيجي لي اوقات اللي هو هي دي النقطة اللي أنا عايزة أتكلم معاكي فيها يا أنا- سالي، لحظات الإحباط اللي كانت بتجيلك طبعا زي أي بني آدم في الدنيا. ما طبعا يعني اكيد كان بيجيلي، بس هو زي ما بقول لك انا مثلا حاجات سفر مثلا، اسافر مع اصحابي واتعب منهم في النص عشان ده كان مشي، او هم عايزين يروحوا يعملوا شوبينج في حته بعيده مثلا يعني. انا بكره الشوبينج على فكرة، بس ايه ده، كل البنات بس بتحب الشوبينج. ما بحبش الشوبينج خالص، بزهق. فان هم انا مش محققه لهم فانا هم عايزيني معاهم، هم بيحبوني عايزيني معاهم، بس كنتي انا مش قادره يا جماعه. فطبعا بتضايق يعني غصب عني، يعني اللي هو حاسه ان انا مقصره على حياه ناس ملهاش ذنب. كنتي بتحسي إن لحظات ان انت ممكن تبقي حمل عليهم او عبء، على طول بحس كده لغايه دلوقتي. هم بيحسسوكي بكده لا ولا كانوا خالص بيحسسوكي بعكس كده؟ خالص، انت اللي كنتي بتحسي كده بالعكس. بنفسك. انا وهفضل احس كده، ما هو انا غصب عني، انا عندي، انا معايا انا كارنيه اسمه معاق، عندي اعاقه. فانا حمل، اكيد ابقى حمل امشي معاكم وتستنوني عشان احصلكم، او لازم استنى على حد عشان اكيد ده حمل. هم عمر ما حد قال لي كده ولا حسيتني كده، بس انا غصب عني. انا حتى ولادي لما ببقى معاهم في حته لازم ابقى ساندة او معايا العصايه بتاعتي عشان يبقى معايا سبورت ليا، فاهم؟ فاكيد يعني هبقى اكون حمل، بس تمام يعني الحمد لله. يعني هي دي من الحاجات اللي انا مش عايزه اقول النيجاتيف، عشان هي اكيد ان شاء الله في ميزان حسنات يعني. اكيد. فالحمد لله. الحمد لله. طيب سالي، حابه تتكلمي عن والدك؟ ابويا حابه جدا. اتفضلي. ابويا كل حاجه، عارفه لما كل حاجه تروح منك، فصعبه، كانت صعبه جدا. ومع ان هو كان تعبان قبلها بشويه، بس عارفه لما مبقاش موجود ده هو انا مش عامله حسابي يعني. ما كانت صعبه جدا ولغايه دلوقتي صعبه، بس يا رب هو مرتاح. هو اللي كان بيقويكي او وجوده بس يعني. عارفه لما حد بيموت يعني هو بيبقى زي ما بيقولوا فعلا، كان كل الكلام ده بالنسبه لي زي ما بيقولوا، عارفه اللي هو فعلا كان احسن زي ما بيقولوا، هي فتره وهتبقي كويسه زي ما بيقولوا. كان كل الكلام ده بالنسبه لي ناس بتقول، لكن عشته بقى. هو كان تعبان، فان شاء الله هو فعلا يعني، لان هو كان مش يعني كان جميل جدا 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 فوق ما تتخيلي. كل الناس تقول على باباهم كده، انا عارفه، بس يعني ما اعرفش، هو كان مختلف جدا. انا اي حاجه بحس ان هو اللي خلاني كده يعني. لو انا كويسه عشان بابايا كان. طيب بصي يا نوران، انا ابويا كان الله يرحمه كان هو كل حاجه في حياتي. انا ما كنتش عايشه معاه. في الاخر انا اتجوزت وبقيت في القاهره وهو كان في اسوان ساعتها. بس يعني لما بقيت الدنيا فضت عليا خلاص. هنا بقى حسيت بالموضوع ده، بس تخيلي كل ده كنت مش حاسه بيه يعني. هنا حسيت، هو انا استغفر الله العظيم ربنا، كانت ايام
يعني طب انا موجوده ليه بقى؟ فاهمه؟ هو كان الداعم ليكي، السند ليكي جدا جدا في كل حاجه. كل حاجه انا ممكن اتكلم مع بابايا في اي حاجه ممكن تتخيليها، ما عنديش اي ليميت بيني وبينه. بس فلا يعني تعبت قوي. انا كنت قاعده بقى 3 سنين مش بطلع من الاوضه تقريبا، يعني مش الدرجات دي، كنت بطلع واروح الحمام وكده. بس لا يعني كنت بطلع يعني، بس اللي هو ايه، يعني اخويا كان يسالي قومي بقى، قومي ما قومي خلاص، لازم الحياه تستمر يعني. فبصراحه وكان اخويا كمان، اخواتي بصراحه الاثنين يعني كانوا داعم جدا جدا ليا بعد وفاه ابويا. واخويا جاب لي معالجه نفسيه ثيرابيست كانت معايا بقى هي، يعني بجد انا في الاول كنت رافضه تماما، مش عايزه اتكلم مع حد اصلا. انا عامله موبايلي على طول البلين مود وقاعده في الاوضه ما بعملش حاجه، قاعده كده. فهي بقى بصراحة الدكتور رندا لازم نتكلم عنها، هي كانت معايا جدا جدا وبجد غيرت لي بقى تفكيري تماما، خلتني يعني طب انت في الحفرة اللي انت فيها دي امتى طالعة منها؟ انت امتى؟ فلا هطلع، ما انا مش عايزة ابقى كده. انا عادة مش كده، بس انا ظروفي وصلتني كده. يعني انا واحدة حياتها اختلفت تماما بعد وجود ابويا، يعني بعد ما توفى. واحدة عندها مقاس، فاللي هو انت عندك مرض ملوش علاج. انت عارفة ان المقاس ملوش علاج يعني لغاية دلوقتي يعني كل الحاجات اللي بناخدها دي مثبطات، هي في الاخر بتخلي الحالة ما تعيش يعني، وان تقلل العرض، بس هي مش عليك. فحاجة غريبة شوية ان انت عندك حاجة لغاية دلوقتي انت مش يعني ما عندكيش امل تخافي منها. بواكي لو ولا حياتك مش معاكي. ولادي كانوا مسافرين ساعتها، كانوا في فرنسا 3 وانا لوحدك هنا. الحياة كانت بصي كده شت داون. وبعدين بصراحة بقى الدكتور رندا يعني كانت بعد ربنا طبعا من أهم الأسباب اللي هي خلتني أفوق وأطلع وأعمل الحاجة أنا بحبها، اللي هي الفيديوهات وأتكلم مع الناس هي ده شغفي. أنا بحب الإذاعة. أنا كنت لو تحبي هبقى أكلمك عن لو في وقت يعني عن أيام ما كنت في الإذاعة وكنت مذيعة. كان حياتي مختلفة تماما لأن كانت أيام جميلة جدا جدا. فللأسف الإذاعة قفلت. فخلاص بقى عارفة لما تبقي كده فتنزوي بقى خلاص، انتي الحاجة اللي كنت بتحبيها ما خلاص مش هتعرفي تبقي فيها تاني. أنا يعني كنت بقول لنفسي ساعتها. فمهم رحت بقى، فهي قالت لا قومي السرير اقري. انا ما بحبش القرايه خالص مش قرايه خالص. هي بقى اقري السرير من الصفحه كذا للصفحه كذا، هو واجب بقى يا دكتور بقى انت بقى دكتور بقى تزهقني بقى. بس كنت بعمل. فرقت معاكي القرايه؟ طبعا فرقت معايا ان هي خلتني اولا خلاص انا بعمل حاجه هي مش ليا. انا في نظري يعني انا مش بعمل حاجه ليا. انا بره الدكتوره الواجب عشان ايه ما تقعدش تقول لي اعملي الواجب وما عملتيش الواجب. بس هي لا، هي عندها بقى هي مظبطه الطريقه اللي هتصحني بيها تاني. فربنا يبارك لها. انا بدعي لها جدا جدا جدا، ومن الناس اللي بصراحه لا فرقت معايا. طلعت من 180 درجه بالعكس. قعدتي في رحله العلاج النفسي دي قد ايه؟ هي معايا بقى لها من بعد ابويا بشويه يعني. احنا بقالنا 2 سنين. هي دلوقتي صاحبتي، بقت صاحبتي يعني. هي فعلا من الناس الغاليه عليا جدا جدا. ويعني الحمد لله انا مش زي الاول، مش زي ما بدات خالص يعني. بس هي موجوده.
طيب سالي، يمكن أنتِ لمّا كنتِ بتروحي للtherapist والدكتورة قالت لِك لازم تبدئي تتكلمي، أنتِ قعدتِ 3 سنين مكتئبة، مُحبطة، حاسة إن أنتِ ممكن تكوني اتكسرتِ، الداعم الأكبر ليكِ فقدتيه، حوّلت لِك الطاقة دي، طاقة الحزن والغضب والفقد، لطاقة تانية ممكن تخلّيكِ تنفّسي شوية عنها عن طريق الفيديوهات. أنتِ بدأتِ تعملي فعلًا فيديوز كتيرة عن حياتِك وعن أهل النوبة الجُمال، وإن أنتِ قد إيه فخورة بيها، وإحنا لسه هنتكلم عن الموضوع ده، بس كمان عملتِ فيديوهات تحفيزية وفيها توعية كبيرة جدًا بالMS عشان الناس تفهم وتتعايش وتتأقلم معاه، إنه في ساعات أحيانًا أشخاص لمّا بيعدّوا بأي مشكلة في حياتهم، مش لازم مرض، أي أزمة، بيبقى في حيطة سد كده قدّامهم، اللي هو أنا مش هاقدر أكمّل، إمم. أنا خلاص، أنا كنت أنا فيها. الحياة انتهت، الحياة وقفت هنا. يمكن أنتِ تكوني محظوظة لإنِّك كنتِ مُحاطة بناس إيجابيين، من ضمنهم والدِك، أصحابِك، أسرتِك، إخواتِك، كان عندهم درجة من الوعي والفهم إن هم يقدروا يخلّوكِ تتخطّي ده، إمم. صحيح؟ إن دي مرحلة دي فعلًا. كانت مرحلة مهمة جدًا في حياتِك وده ساعدِك. إزاي قدرتِ تتكلّمي عن طريق الفيديوهات عن الMS وبدأتِ تحفّزي الناس إزاي؟ عارفة لمّا تبقي في حاجة أنتِ فاهمة إن إحنا بنفكّر إزاي. أنا هاقول إحنا إمم، عشان أنا معاهم، أنا كنت بافكّر بنفس الأسلوب ونفس الطريقة. هو حاجة لمَس بيعطّلِك، إمم، فلأ مش هاتعطّل. لمّا تقاومي بقى، إمم، لأ قومي اشتغلي، قومي انزلي، قومي اخرجي مع أصحابِك، قومي اقعدي مع الولاد، ما تقعديش في أوضتِك. يعني لأ يا جماعة، أنا باقول لك لأي حد عنده أي مش الMS بس، أي مرض متخيّل إنه بالذات الأمراض المناعية بنسمع عنها كتير أوي وأسماء غريبة وحاجات كتير جدًا اليومين دول. آآ ما أنت لو سِبت نَفْسك تتعطّل اهم، هتتعطّل وأكتر. إمم، يعني غير العطلة أنت هتكتئب. أنا بُصّي باعمل كده عشان أنت تنزل، تنزل لكن صح، لمّا تسيب نَفْسك بقى تشوف الدنيا وتعمل الحاجات اللي بتحبها. أنا بقى يعني هو ده اللي خلّاني أطلع بقى يعني عارفة أشيل الغطا. إمم، أنا عليّا إن أنا كنت تحت الغطا على طول وقاعدة في السرير لأ، شيلي الغطا بقى وقومي بقى أنتِ بتعرفي تعملي إيه. اهم. ما هو مش يعني مش هافضل ما هو الكآبة بتجيب كآبة، بتجيب كآبة لغاية الآخر اهم. وأكتر. أنتِ عارفة كمان تحديدًا الأمراض المناعية دي يعني معظمها بييجي بسبب صدمة إمم. أنتِ اتعرضتِ لها في حياتِك، فالجهاز المناعي كلّه بيتشقلب كيانه وبيتلخبط. هو يعني ممكن زعل أو صدمة زي ما تقولي. أنتِ اتعرضتِ أنا لصدمة أنا باقول إن الحاجة دي هاقول لِك أنا رأيي في الموضوع، إن إمم، أنتِ في حاجة هتبقى مش متضبّطة، فالصدمة هتشنكل معاها يطلعوا لِك بقى في الآخر بقى حاجة مرض من الأمراض اللي بنسمع عنها. اهم، يعني قصدي ما هو أكيد في حاجة كانت مش متضبّطة فيّا، فلو زعلت شوية أو اتضايقت كتير يعني هيقابلوا بعض وهيخشوا بقى يطلعوا لي مرض كده زي الأماس مثلًا إمم. اللي أنا جالي. يعني أنتِ في سن ال21 اتعرضتِ لصدمة أو حاجة ضايقتِك أنتِ مش كنتيش متخيلة إنها تأثّر عليكِ بشكل يوصّلِك إن أنتِ تصيبي بمرض مناعي؟ ممكن أكون إمم، اتضايقت شوية ف ف فالمضايقة يعني زيادة مع أنتِ ما بتنفّسيش عن نَفْسِك. إمم، وعشان كده باقول برضه من الحاجات الغلط إن الواحد يفضل زعلان وكاتم، لإن بجد هي دي اللي بتجيب الأمراض. الكتمة دي، عارفة كتمة آه، الكحك؟ الكتمة دي هي اللي بتجيب أمراض لكن لأ، شوفي بقى عارفة اللي هو الكلام النظري لأ، ده بجد. الكلام النظري بتاع روحي روحي اتعلمي حاجة، عارفة كنت باسمع الكلام ده. أنتم إيه الكلام ده يا جماعة؟ كلام اللي هو المحفوظ ده، اللي هو اهم. روحي واخرجي مع صحابِك، غيّري أماكن. أنا كان بالنسبة لي أي حد بيقول لي كده اللي هو عارفة الوش ده؟ يعني الحاجات دي مش بتساعد؟ لأ، ما بالعكس باقول لِك الحاجات دي بتساعد. ما هو أنا ما يعني ممكن أكون انزويت في حزن أو اتضايقت في حاجة يعني، لكن أنا كنت خرجت وشِلت مواضيع من دماغي
وشفت حياتي، شفت حاجه بحبها اعملها اكيد. ما بس انا مش هقول لان لو ما بحبهاش مش لكن دلوقتي انا ما بزعلش اوفر خلاص. انت عارفه، انا مش عارفه المفروض اتكلم في الموضوع ده ولا لا، بس يعني بما انت ممكن انه تتكلمي في اي حاجه على فكره. بما انه يعني انت تعرضتي لمرض مناعي، يعني انا برضو يعني من كذا سنه كده زعلت قوي قوي. تعرضت لصدمه. الصدمه دي خلتني جات لي حاجه في رجلي زي جلطه، ومن الجلطه دي عملت لي مرض، جابت لي مرض مناعي. المناعه بتاعت جسمي كلها اتشقلبت، يعني كيانها اتشقلب. فتعرضت لحاجه صعبه قوي يا سامي، كانت هي ان انا كنت 24 ساعه درجه حرارتي عاليه. ما كنتش اقدر امسك موبايل. مفاصلي كلها، ايدي ودراعي ورجلي ما كنتش بقدر اقف. كانوا بيشيلوني عشان ادخل الحمام او يشيلوني عشان اتحرك من مكان لمكان. اطرافي كلها ومفاصلي كلها تعبت، وكنت 24 ساعه درجه حرارتي عاليه جدا جدا. ورحت لدكاتره كتير، وكل دكتور يحولني لدكتور، كل دكتور يحولني لدكتور. انا كنت في العشرينات ساعتها، وما كنتش عارفه ده ايه. هو انت اصلا مش في العشرينات؟ ما علينا. ف يعني انا حابه اشارك معاكي اللحظات دي برضو، عشان يعني حابين ان احنا نقول للناس انه مفيش حاجه تستاهل ابدا الزعل، الصدمه، انه الصحه دي نعمه من عند ربنا. انا بعد ما تعرضت للتعب ده بدات احمد ربنا ان انا بقف على رجلي، بحمد ربنا ان انا اقدر امسك حاجه بايدي واشيلها. بتحسي بالنعم بقى اللي كانت انت بالنسبه لك عادي، كانت بالنسبه لك لو اصحى متضايقه وزهقانه، ايه ده انا متضايقه قوي. طب احمدي ربنا ان صحتك كويسه وتقدري تعبري عن ده، ان انت تروحي تلعبي رياضه، تروحي الشغل، تنزلي تتمشي شويه. المهم وصلنا ان انا كل دكتور يشوفني مش عارف انا عندي ايه، لحد ما الحمد لله ربنا كرمني بدكتور اتشخصت بحاجه. هو قال لي كده بالظبط، قال لي انا مش عارف انت عندك ايه، انت المناعه كلها عندك اتشقلب كيانها، انت تعرضتي لصدمه نفسيه. مش بس رجلي كانت ورمه، كان في كتل دمويه في رجلي كبيره جدا تخض. فالدكتور قال لي، كان واقعي جدا معايا، قال لي بصي احنا هنمشي خطه علاج، حاجه من الاتنين، يا اما هنعدي بالمرحله دي بعد 6 شهور هتبقي كويسه للابد ومش هترجعي تاني تتعي بالمرض ده ومش هتاخدي الادويه دي، يا اما هيبقى عندك المرض ده مزمن وهتفضلي عايشه بالكورتيزون. وكنت باخد دواء تاني كان بيخليني مش شايفه، يعني الرؤيه عندي ضبابيه جدا، لانه انا لما قريت كمان في السايد افكتس بتاعته لقيت ان هو بيأثر مع الوقت على الجسم كله، على الاعضاء الداخليه بتاعه الجسم مع الكورتيزون. المرض اللي هو الفايبروميالجيا ده ولا اسمه؟ هو حاجه شبه الذئبه الحمراء. يعني شبه. سلامتك الف سلامه. الله يسلمك بجد، ربنا يشفيك ويعافيك ان شاء الله. لا انا الحمد لله عديت، بس يعني انا مش هطول في الموضوع، بس يعني لا الفكره ان انا على فكره اتكلمي براحتك، احنا في مساحه قولي. ساعتها انا قعدت مع نفسي قلت يا اما اكمل العلاج واقاوم، يا اما استسلم وابقى مريضه طول عمري، واهلي هبقى تقيله عليهم وهبقى حمل على انه كل الناس هتبقى محتاجه مساعده منهم، انه اللي يشيلني واللي ياكلني واللي يعملني والحاجات دي كلها. وفي الوقت ده انا متاكده انه الدعم النفسي اللي انا اديته لنفسي واهلي ادهوني هو اللي ساهم فعلا في ان انا اتعالج من المرض ده. وبعد 6 شهور الدكتور يقول لي انت الحمد لله بقيتي كويسه وخفيتي. ورحت للدكتور تاني عشان اتاكد، قال لي انت ان شاء الله المرض ده مش هيجيلك تاني خالص، بس نصيحه واحده بس، ما تزعليش، مفيش حاجه تستاهل ان احنا نزعل. بالظبط. بس الاول طبعا ما شاء الله بجد، ما دي حاجه ملهمه جدا يعني بجد. ان انت عملتي كده لوحدك ما شاء الله جدا. لان هو الزعل فعلا دلوقتي انا اي حد في الدنيا بقول له اول حاجه صحتك، مش مهم اي حاجه، الصحه الاول، لان مش حد هينفعك في الاخر، صحتك اللي تنفعك. صح. بس كنت صغيره، فاهم يعني الواحد بيتعلم طول الوقت،
فالحمد لله انا دلوقتي عارفه جدا انه ما ينفعش الواحد يفكر انه مش هيزعل، معناها اكيد هزعل، يعني اكيد اي حاجه هتحصل هتزعلني، مظبوط. بس لازم افهم انه ربنا كل حاجه بترتيبه وهنعدي من الحته دي وهنخش في حاجه تانية، فما ينفعش تاثري على نفسك وجسمك بس زعل. طريقة زعلك اختلفت عن زمان تمام، كل حاجه بقيتي اختلفت، تعرفي تتعاملي معاها. كل حاجه اختلفت. طيب ايه اللي بتحبيه في سالي دلوقتي اكتر من زمان؟ والله يعني محرجة أوي، مش عايزة أتكلم عن نفسي يعني. لا أنا عايزاكي تتكلمي عن نفسك. شخصيتك. لا هقول لك والله أنا الحمد لله أنا راضية دلوقتي، أنا راضية بس مش زي الأول لما كنت بقول أنا راضية. وأنا يعني دي برضو صحابتي مروا علمتها لي إن الرضا مش إن أنتي تقولي الحمد لله والحمد لله بقى كده ومتعايشة لا، أنا عندي أمس، أنا متقبلة عندي، بس أنا عندي أمس عادي الحمد لله. دلوقتي بقى بقول الحمد لله بطريقة مختلفة، متقبلة جدا وشايفة كمان مميزات. الغريبة لو الناس شايفة مميزات من عندي أمس إيه هي؟ اتكلمت عليها بشكل قبل كده. قلت إن من المميزات من عندي أمس إن أنا عرفت كل حاجة عن الأمس، فأي حد محتاجني في استشارة في كلام فيعرف أي حاجة عن موضوع لسه أنا هعرف أرد عن تجربة فدي أنا شايفاها ميزة. طيب الفيديوهات اللي بتعمليها أثرت في الناس إزاي وإيه أكتر ردود فعل جاتلك بالذات ممكن تبقى حالات مشابهة بالMS؟ يعني الحمد لله يعني إنه يعني الناس برضو في ناس كتير أوي ما كنتش تعرف إن عندي MS. MS مرض مش باين، مش يعني أنا مش ظاهري سنين عقبال ما الناس عرفت إن أنا عندي أصلا حاجة، يعني مش باين. وبالذات الأول كنت دلوقتي ممكن بزق شوية في المشي يعني ممكن يبين إن عندي حاجة، لكن الأول كنت بمشي عادية جدا وبطلع وبنزل وبشتغل، أطلع أخلص مدرسة أروح على الإذاعة مش باين. لكن دلوقتي بس اختلفت، هو الناس بقى ابتدت بقى عرفت ان عندي MS، فناس كتير الاول على فكره هو ناس بتدعي لي وانا بشكرهم على فكره وبشكر كل حد بيدعي لي. انا خدت دعوات كتير جدا جدا الحمد لله، ربنا يتقبل وكلهم بقول لهم لكم المثل وزياده ان شاء الله، يعني دي ملائكه اللي بتقول مش انا كمان. فبجد شكرا جدا جدا. واي حد بقى بيسالني مثلا انا في واحده قريبتي عندها MS وقاعده خايفه جدا ومش عارفه ايه اللي هيحصل بعد كده تعمل ايه. انا عاده بقول لهم يا جماعه الموضوع ده في ربنا وبنسمع الناس بتخف تماما سبحان الله، ما اعرفش ازاي بس حصل كده كتير. الاقي بوستات كده مثلا حد كاتب انا كان عندي MS ودلوقتي عملت اشعه ما عنديش بقرة دي سوري. البقرة دي هي الحاجات اللي على المخ اللي بقى عليها اللي هي عليها MS. ودلوقتي ما بقاش عندنا خالص الحمد لله يعني. فانا بقول ان الموضوع ما فيش حاجه اسمها انا بخطط لحياتي هتبقى عامله ازاي كمان كام سنه، انا ما اعرفش. انا ممكن انا كنت بقعد اقول ايه، انا مش عارفه بايام اكتئابي يعني انا كلها كام سنه وبقى ماشيه قاعده على كرسي بعجل وبتزق. مين قال لي؟ في ناس كانت بتقول كده. انت بتقولي نفسك كده؟ ما انا بقول لك ما في ايام بتبقى مكتئبه اللي هو خلاص ما كده كلها كام سنه وبقى قاعده على كرسي والناس تحركني وتوديني وتجيبني. مين قال لي؟ مين؟ انا ممكن اخف، انا ممكن اخد علاج طبيعي وامشي زي الاول واحسن. دي بقيتي احسن فعلا. هو انا الحمد لله انا كويسه يعني، بس احسن من ايه؟ من زمان؟ لا مش احسن من زمان طبعا. زمان كان احسن. اول كنت ما امشي عايز بقول لك بطلع وبنزل وبروح الشغل واروح من الشغل. بعد كده لما رحت بقى الفتره اللي تعبت فيها بجد هي لما رحت فرنسا. انا كنت بتعالج هناك
كنت باخد برضه مثبطات، كلها مثبطات، بس تعبت. يمكن ما اعرفش ليه حصل لي كده، يمكن من اللف اللي كنت بلف، اللي كنت بحكي لك عليه في الاول، بتاع بخلص ورق وبخلص حاجات حكوميه فتعبت. وتامين ومدارس ومش كنت ما بقعدش. وبعدين مش عارفه حاجه، فانا ماشيه في الشارع عماله ادور، عارفه يعني همام في امستردام جدا بقى بجد. لكن انت بتقولي انك زمان كنت جسديا احسن، دلوقتي لا، لكن نفسيا انا حاسه صح. او يمكن ممكن نقول ان انت دلوقتي اقوى بكتير من زمان. جدا الحمد لله. بصي عناصر العين دي جدا انا احسن بكتير من زمان الحمد لله. حتى لو جسديا مش احسن من زمان، مش احسن حاجه، بس الحمد لله انا بمشي ومش قاعده على كرسي متحرك زي ما كنت فاكره فالحمد لله فضل ونعمه من عند ربنا بجد. يعني بقول لكل اي حد عنده اي مرض انه ما فيش حاجه اسمها انت متوقع يجي كمان 5 سنين، مش انترفيو احنا فاهمه، احنا مش عارفين. ممكن ممكن فجاه انام اصحى على نفسي ما عنديش ولا اي بقره ولا اي حاجه من عند ربنا. بس لكن العامل النفسي بيفرق اكتر جدا حاجه جدا تماما 100%. العامل النفسي بيفرق في كل حاجه، والنفسيه مش هتحسن غير لو انت قررت تغير نفسك للحاجه اللي انت بتحبها. طول فتره اصابتك بالام اس يا سالي، يعني هل كانت لحظات القوه اكتر بكتير من لحظات الضعف اللي عدت عليكي؟ ما هو السؤال ده بصي هو حسب انت في انهي حاجه. يعني في لحظات كنت قويه جدا طبعا فيها، وزي اقولك لما كنت في الاذاعه، لما كنت بشتغل الشغل اللي بحبه كنت قويه جدا، كنت مبسوطه، كنت يعني بروح يعني انا طلع عيني بقى في الشغل من الصبح المدرسه والعيال ومش اخش الاذاعه كأني ببدأ يوم جديد وفرحة وفاهمة قاعدة يعني بادية البرنامج وأنا لا طاقة إيجابية جدا جدا. فداري عشان نفسيا أنا مبسوطة في الحتة اللي أنا بحبها مع الناس اللي بحبها، بعمل الحاجة اللي بحبها. دي حاجة بجد بتفرق جدا جدا يعني. نفسك تعملي إيه قدام؟ نفسي يعني اقول لك الحاجات اللي انا بقعد ادعيها دايما، ربنا يشفيني ويشفي كل مريض. دايما بدعي الناس كلها يعني ما اقولش ربنا يشفيني لا، ربنا يشفيني ويشفي كل مريض يا رب. يا رب ولادي يبقوا في احسن حاجه، يعني احسن حاجات هم عايزين يوصلوا لها ويبقوا من الصالحين. يا رب أكمل في المشوار الإعلامي اللي أنا بدأته وأنا بحبه وإن شاء الله أبقى كويسة. كمان عايزين نقول للناس إنه أي مرض ما يمنعش إن الواحد يعيش حياته ويكمل ويتجوز ويشتغل ويخلف خالص، والحياة life goes on عادي جدا. أيوة نوران، أنا اتجوزت وأنا عندي MS. يعني أنا اتجوزت كان عندي 24 سنة، فكان عندي MS من قبلها بكام سنة، واتجوزت وخلفت ولادي وما أثر يعني إن شاء الله أكون ما أثرش معاهم في حاجة. يعني تمارين، نوادي، مذاكرة، دروس، كل حاجة عملناها. خروجات، فسح، سفر، كل حاجة عملتها. اشتغلت شغلانتين ممكن ورا يعني أنا أصلا من المدرسة أنت أروح الإذاعة، عندي برنامج، أرجع أكمل مع العيال، فاهمة يعني أنا عمري ما قعدت ايه ده لما رحت فرنسا بس. لكن لا طبعا ما توقفوش وما حدش وقف يعني، لانه كل حاجه ممكن تتعمل يعني تتعمل. ما انا هو عندي وانا معاكي وانا عندي MS، انت حاسه ان خالص حسب اي حاجه خالص يعني. بس هو ده انا نفسي الناس كلها اللي انا ما بتكلمش على MS بس، بتكلم على اي مرض او اي حاجه بتخلي الانسان يحس انه هيقعد خلاص. ما تقعدش لما تقعد فعلا، عارفه لما تلاقي نفسك بقى مش قادر وخلاص اقعد بقى، ما عندكش حل تاني.
لكن طول ما انا عندي حاجه تانية اقدر اطلع نفسي بيها من اللي انا فيه هعملها. سالي، يعني يمكن انت معاكي الجنسيه الفرنسيه واصلا كنت عايشه في اسكندريه، اتولدتي تقريبا هناك او اتولدت في فرنسا. اتولدتي في فرنسا ورحتي عشتي في ورحت في اسكندريه اسكندريه. اكتر سنين عمرك يعني. لكن لما جيت اتكلم معاكي كده لقيتك بتقولي انا نوبيه، انا من اهل النوبه جدا. انت معتزه قوي باصلك وبمدينتك اللي انت يعني اصلك منها واهلك كلهم. انا بموت في اهل النوبه وبموت في اهل اسوان بصراحه، وبشوف انه من اطيب الناس بجد اللي على وجه الارض هم اهل النوبه واهل اسوان. احكي لي اكتر عن النوبه. اولا احنا بنحبك جدا. شكرا. انا سالي النوبيه، اول حاجه بقولها اتكلمي عن نفسك يا سالي النوبيه. لان فعلا انا فخوره جدا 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 ان انا نوبيه وان انا اصلي نوبي. وليه بقى فخوره؟ عشان ابويا من واحنا من day one يعني، وهو بيعزز فيا حبي لاهلي، حبي للنوبه. انت نوبيه، فاحنا بجد حاجه تشرف. ناس انا ما عشتش في نوبه خالص يعني. كنت بروح ازور اهلي، اروح اسبوعين بالكثير، لكن ما عشتش هناك. اتمنى طبعا، بس عارفه الشغل والولاد فالدنيا خلاص احنا نزحنا من زمان. انت عارفه هم عايشوا ليه؟ احكي. ايام التهجير، ايام جمال عبد الناصر، كنت انت اصلا فكره ايام جمال عبد الناصر قالهم النوبيين دي كانت ناس عايشه على ضفاف النيل، عايشين على النخل لما بيزرعوا النخل كان سبب غناهم، لانه كان يعني غالي جدا. والذهب، ارض الذهب برضو النوبه. فالناس دي كانت اغنياء جدا وعايشين في السلام وطيبين وفي حالهم كده، لحد ما جه موضوع السد العالي. فهنبني السد العالي وهيفيض عليكم، فهنمشيكم ونجيب لكم اماكن تانية تعالوا فيها. بصرف النظر بقى عشان الموضوع سياسي، فانا مش هتكلم في السياسه، بس اللي حصل ان هما ما خدوش اللي هما اتوعدوا بيه، وابتدوا بقى ينزحوا لبلاد تانية، لمدن تانية كده. انا اهلي جدود يعني من الناس اللي نزحت اسكندريه، راح اسكندريه. فانا اسكندرانية المنشأ يعني، بقول انا نوبية الاصل، اسكندرانية المنشأ، فرنسية المولد. لكن الناس دي جميلة جدا جدا جدا، ناس طيبة بالفطرة، وناس أسرة، وناس عندهم أمانة. على فكرة والله أنا بقولك بجد، مش أنا بس هم فعلا كده. سألي أي حد، أنا في الأول كنت لما بقول لحد أنا نوبية، فأنا متخيلة أنا بره مثلا في فرنسا، متخيلة الناس مش عارفين. لا ده احنا معروفين قوي قوي على فكرة، قوي قوي. لا والفن كمان، عارفة الفن النوبي مؤثر جدا في الناس يعني. كنت أنا وحمزة ابني بنتكلم عن فنانين بتوع زمان. مثلا كان لي فنان اسمه محمد وردي، معروف جدا. أحمد منيب طبعا بحبه جدا طبعا، جدا. محمد منير بحبه جدا برضو جدا. في لا كتير واثروا في حتى في يعني في اوروبا وفي الغرب، ويعني بشوف ان الموضوع لا احنا عارفين. ويعني تراث وفن واثار وكل حاجه يعني بجد جميله. انت لو رحت هناك انا هاخدك، انا متاكده ان انا مش هبقى عايزه ارجع. انا هتحسي انت بتصحي من النوم كده حاسه، عارفه الجو جميل والناس جمال لا جميل بصراحه. ايه اكتر حاجه بتحبي تروحي النوبه عشانها دلوقتي؟
كنت بحب اروح عشان اشوف اهلي، ابويا وامي كانوا، ابويا كان هناك شغله هناك وطبعا كان لما بروح بشوف كل الناس اللي قرايبي اللي قاعدين هناك، في ناس كتير لسه قاعدين هناك في اسوان. فبحب جدا، بحب قوي اطلع اقعد مثلا على حته عاليه واشوف النيل من تحت والبيوت النوبيه الوانها، او حاله كده مش عارفه اقول لك، حاله جميله جدا هتحسي بيها لما تروح. ولادك بيحبوا النوبه زي كده؟ بيحبوها جدا جدا. يعني انا في ستراجلينج كده من ساعه ما بس ابويا توفى، انا مش قادره ادخل البلد بقى، هو مش، انا كنت بروح له وهو مش موجود، بس هم عايزين يقنعوني لا لازم تروحي ومفيش حاجه ايه خلاص. فانا من الريكفري اللي انا بعملها لنفسي ان انا اروح اسوان واروح كل حته كنت بروحها معاه. طيب نقدر نقول ايه لاي حد ممكن يكون بيتفرج عليكي وتشخص بمرض مناعي معين، مش لازم يكون الMS ولكن مرض مناعي مزمن هياخد فترة علاج طويلة، رحلة طويلة من العلاج، ازاي يتعامل معاه نفسيا اولا؟ لانه رحلة العلاج بتبقى معروفة، دكاترة بيوصفوها وبتمشي لفترة معينة وميديكيشن معين، لكن الجانب النفسي يعني ازاي يتعاملوا مع نفسهم، ازاي يتعاملوا مع جسمهم، ازاي يتعاملوا مع اللي حواليهم، يقاوموا الزعل والأسى والخوف من المرض ازاي؟ هقولك، هو ممكن السؤال ده إجابته في شقين، في المريض نفسه وفي اللي حواليه، الناس اللي حواليهم، فدول ليهم كلام برضو أفضلهم دلوقتي. المريض انت مش انا بقول لك ده هو انا معاك، يعني انا وكل المرضى يعني. اولا ربنا يشفينا كلنا، ثانيا انت مش عارف بكره هيحصل ايه. انا بكره ممكن الاقي فجاه لا علاج للمرض اللي عندي او اللي عندك او يعني قصدي انت ليه حكمت على حياتك بالانتهاء؟ لكل داء دواء، احنا عارفين يعني الكلمه دي، لكل داء دواء. فانا وده انا والله يا مرام انا قاعده معاكي دلوقتي انا متاكده ان انا هخف ان شاء الله. دي احلى حاجه والله العظيم. انت عارفه اليقين ده بربنا ده اكبر واهم حاجه. كل يوم يا رب اشفيني، وعارفه انا هيجي ان شاء الله هيجي قبل ما اموت بيوم، بس انا هخف. وده يعني ده يعني الحاجة اللي جوايا دي إيمانا بأن ربنا بيستجيب، هو قال لنا كده. فأنا هو في مين تاني ممكن أصدقه غير ربنا؟ فصدقوا ربنا وعرفوا إنك هتخفوا. لو مش هتخفوا انتوا بتقوموا وبتعملوا اللي انتوا عايزينه وبتنبسطوا، مش الحياة اللي هي بتاعت أنا عندي مرض انا يائس، انا مش هعرف ابقى. لا يا ماما، دي هتوديك حته مش حلوه خالص انا كنت فيها وعارفه انا بقول ايه. الناس بقى اللي حوالين المريض رفقا بقى بيه، رفقا، لانه انا عارفه ان كل حد عايز يساعد وكل حد نفسه ان هو ما يشوفش حد بيحبه تعبان، بس برضو لازم نراعي نفسيا غصبا عننا، بالذات الأمراض المناعية دي بيبقى الحالة النفسية مهمة جدا. ودي حاجة يعني حاجة مش هيقدروا يتحكموا فيها قوي في وقت. وأنا بقول عشان أنا كنت في الحتة دي، يعني في وقت أنت حاسس ان اللي حواليك انتوا مش فاهمين، انتوا مش شايفين. يعني انا عندي MS، هو مش باين، بس انتوا مش عارفين انا جوايا عشان اطلع جمله انا من جوايا عامله ازاي. عشان اقوم اجيب لنفسي كوبايه ميه انا بعاني وانا فدي صعبه. يعني افهموهم وافهموا احتياجاتهم النفسيه، لأن الناس اللي حواليك أهم جدا من حتى الإحساس. أنت مع حد فاهم أنت محتاجه حتى هو ما قالش.
سالي أنا مبسوطة أوي، أوي إنِّك كنتِ معايا أنا النهارده، كمان. وأتمنى يا رب إن هي يعني تبقى مساحتِك الآمنة، وإنِّك تكوني حكيتِ كل اللي نِفْسِك فيه وما أكونش ضايقتِك. نوران إن أنا مبسوطة بيكِ، أنتِ يعني أكتر ما أنتِ مبسوطة أنا مبسوطة إني عرفتِك، أنا بس حاسة إن أنا over، أنتِ يعني رقيقة وجميلة وصغنونة وأنا متحمسة أوي، فميرسي أوي إن أنتِ سمحتِ لي إني أبقى معاكِ ده النهارده شرف ليّا والله. بجد، وشكرًا جدًا يا جماعة لكل الناس بجد، ميرسي يا أنس، ميرسي يا محمد، بجد حلقة جميلة. أنتِ جميلة وأنا فخورة جدًا بقوتِك، وأنا اتعلمت منِّك حاجات كتيرة بجد، ربنا يخليكِ لولادِك يا رب. وللناس اللي متابعاكِ، وتستمري في آمين. فيديوهاتِك وفي تحفيزِك للناس، ولأي حد عنده مرض أو أزمة عدّى بيها في حياته، أمّا يتفرّج عليكِ يتعلم قد إيه الإنسان ممكن يبقى قوي والحياة بتمشي عادي، ما بتقفش على ولا مرض ما ولا على بتقفش، لأ. تروما ولا على صدمة اتعرّضنا ليها في حياتنا. الحمد لله، الحمد لله. أنا مبسوطة أوي إن البرنامج بتاعِك كمان ده يعني بجد مهم جدًا، جدًا، إن المشاكل النفسية اللي بيتعرّض لها الناس اللي زيي، اللي عندهم أمراض بتوقّف جدًا، ف فافهموا إن لأ، ما تقفوش، ولأ، اعملوا اللي أنتم عايزينه، ولأ، انبسطوا، لإن أنتم مش عارفين بكرة هيحصل إيه. شكرًا يا سالي، عفوًا. نورتيني.